السلام عليكم الاخوان، عما لحنا فيديو في يوتيوب، واليوم نرجع اليوتيوب بقوه. oui، فهاد الشهر 2 غادي نبلبلوها فيديوهات ان شاء الله في يوتيوب. غيكون فيديو كل نهار اللي غادي ندورو فيه كاع البلايص اللي مرسومين في الفلوس ديال الشينوا. يا ربي يدوز كلشي بخير وعلى خير، وان شاء الله الفلوس اللي عندي يكفاوني، حيت انا غير طالب، انا ماشي سيمو لايف. الاخوان، دابا 8 ديال الصباح، عندي ال train مع 11، ودابا نمشيو نشوفوا الطوبيس اللي يدينا المحطة ديال ال train. الطوبيس ديال الشينوا كتكون التلفازه هذه كل مرة شنو كيديروا فيها. دابا داير لنا فيديوهات قطط مضحكه، ديك الفيديوهات اللي كتفرج فيهم من ورا 3 ديال الليل. المحطة ديال ال train. اول بلاصة غادي نمشيو لها هي البلاصة اللي مرسومه في 20 كواي. غنمشيو من نانشانغ لكيلين، قطعت ال ticket تقريبا بشي 170 كواي كنظن. ال train واحد 11 ساعة بحال هكاك، عندي واحد الساعة الاولى ديال ال train غادي نكون ناعس، و10 سوايع الاخرى غادي نكون جالس. انا بغيت نجرب ال ticket ديال النعاس كي داير. Wenn der Sommer stets zum Vorschein, lässt man sie allein, lässt man sie allein. Leicht sind Mädchen zu erhaschen, weiß man sie zu überraschen, weiß man sie zu überraschen. حتى في ال train ديال الشينوا كيكونوا هاد خوتنا هادو اللي باغيين يبيعوا لك بزز. هي حلات ديك اللعيبة باش زعما تقول لي صافي راه حليت خصك تشريها، ولكن خونا رجل قال لا لا ما نشريهاش. المهم دابا كنت في واحد الكرسي حدا السداري، باش صافي سير الساعة الاخوان ديال الناس. دابا غادي نمشيو نجلسو. تجربتي مع السداري في ال train ديال الشينوا جميلة، مريح، نعست واحد الساعة بخير وعلى خير، وكاين chargeur. دابا كنشارجي التليفون. البلاصة اللي خصني نتحول لها كاين في 5 ولا كاين 6. تخيلوا معايا من 15 حتى 6 كندوز من طرقان وحمكي وكندوز هاد الفاليز. مجنون ticket. تقول لي شنو كيدير هذاك بنادم اللي واقف تما والباليزات تما شنو كيديروا تما؟ كاينه بلاصة ديال الباليزات، mais بنادم كيكون جايب باليزات كثار so كيحطهم في الطريق، وبنادم اللي واقف تما كاين واحد اللعيبة سميتها standing ticket، so كتاخذ ال ticket ديال ال train وكتبقى واقف في الطريق كاملة. هما اللي كانوا معرقلين السير وعذبوني باش وصلت للبلاصه ديالي. اخيرا وصلت لبلاصتي بعد عناء طويل. يعني كنبقى نقول بنادم اسمح لي خليني ندوز، وشي وقيته كنهز الباليزه، وواحد الوقيته هزيت الباليزه وحق الله تضربت واحد المراة شينويه شارفه كتاخذ ضربتها بالباليزه بالرويده ديال الباليزه، بدات تبقى دير بقات كتعاير فيا بالشينويه، درت راسي بالكلفه باش ولا بشي هربت. جالسين هاد الناس بحال هكا، هما هي رجيلاتي حدا هاد اللعيبة ما عادش بوطه ولا باليزه، غنبقى جالس بحال هكا 9 سوايع. Mädchen haben frisches Blut und das Naschen schmeckt so gut. Und das Naschen schmeckt so gut. Und das Naschen schmeckt so gut. Schmeckt so gut, schmeckt so gut. المهم درت اي حاجة باش ندوز الوقت، نعست وقريت ودويت مع الشينوي اللي حدايا، حسبت شحال من زغبه في هذا اللي قدامي، وشفت العروبية ديال الشينوا، وباقي يلاه داز ساعتين. اخيرا وصلنا. هو ال train اللعين اللي بقينا فيه 11 ساعة الاخوان. Peter, lasst euch warten so. Schmeckt Zucker, Plätzchen ein. Schmeckt Zucker, Plätzchen ein. Try hard. Yeah, train. Then many, many years, 20, 30, 40 years. Then when you're old, yeah, it's very good to health. Yeah. You see my muscle. Oh la la. Because I know kung fu. Like a certificate. The two yes has. 啊，我是汉族，啊，你是新疆人啊？我出生是湖南的，哦，然后去新疆。 20几岁因为找的女朋友。 عرفتكم ما فهمتوا حتى شي لعبه، غنشرح لكم شنو طرا بكل اختصار. من وصلنا لكيلين وانا خارج من المحطة تلاقيت بهذا الشارف هذا اللي كان معايا في نفس ال train، ولقيته كيدوي l'anglais مزيان. قال لي تا هو جاي باغي يدور في هذه المدينة وكذا، قال لي نكونوا زعما اصدقاء ديال الرحلة، فهمتي، ندوروا هذه المدينة بجوجنا. وقلت لي مرحبا، حيت هو شينوي كيدوي الشينويه وكيدوي l'anglais مزيان، كان استاذ ديال l'anglais وبان لي انسان cool. فركبنا في الطوبيس، قال لي غادي نمشيو لل centre-ville ديال هذه المدينة هذيك، ولكن طرا واحد المشكل. حنا غاديين في الطوبيس لقى بلا نسى ال ID ديالو، نسى واحد la carte ID، نسى في المحطة ديال ال train. قال لي غادي تستناني واحد 20 دقيقة نمشي نرجع للمحطه ديال ال train ومن وراها غادي نرجع عندك. وصافي دابا انا كنتسنى فيها الاخوان، ان شاء الله هادشي يدوز بخير وعلى خير. هذا ما غاديش يكون قاتل متسلسل وغادي يقتلني. اما الحوايج ديالو خلاهم هنايا، دابا كنتسنى فيه يمشي يجيب ال ID ديالو. قال لي من غادي يجيب ال ID ديالو غادي اولا نمشيو نقلبوا على شي اوطيل نجلسوا فيه. قلت لي شحال ال budget ديالي، شحال باغي نخسر في l'hôtel نحطوا فيه الحوايج ديالنا. قلت لي انا ما كناكلش الحلوف وكذا. قال لي واش انت مسلم؟ قلت لي انا مسلم. قال لي صافي ما تخافش، نديك بلاصة حلال وكذا. واحد الحاجة مزيانه انك تلقى الشينوي كيدوي l'anglais، حيت قلال شنو هو اللي كيدوي l'anglais. هذا هو الطوبيس اللي جيت فيه، اللي كنا جايين فيه، طوبيس فيه جوج طبقات الاخوان. الحاجه. 儿子要钱了，哎，咱等什么？哦，哎呦， الله. 哎呀，Thank you. You wait for me for long time. It's okay. Then you go to Muslim food, then we see maybe the door is open. It's not pork, not pork, no pork. No because pork. Muslim. No pork. The fried egg, no problem. Yeah, fried egg, okay. Okay. وين لقينا ال compte، طرات كسيده قدامنا، تفو ما صورتهاش live، ماشي شي حاجة صراحه. المهم الله يتلو راه والو، عاوتاني غادي على واحد الطاكسي كيقلب. Hello. Weiß man sie zu 后面的路。 Weiß man sich zu überraschen, soll das so verwundernd sein, soll das so verwundernd sein. Mädchen haben frisches Blut und das Naschen schmeckt so gut. Und das Naschen schmeckt so gut. Und das Naschen schmeckt so gut, schmeckt so gut, schmeckt so gut. And make friends. 哎呦喂！ Das Naschen von dem Essen gibt den Appetit, gibt den Appetit. Manche haben die das vergessen You und den like Schatz, den sie fried rice besessen. or fried noodle? Und um You ihren decide. Liebsten lieb, und um ihren Liebsten 三两多少钱？我也不要，我也跟你一样，我跟你一样也是好吃的，一样的饭，也不要，我也不吃辣椒，你不是我原来我不吃辣椒。 Lasst uns fort, sein schmeckt die Zuckerplättchen an. Language Arab language. Yeah. 印度语言是阿拉伯语。 Die junge Mädchen ein, schmeckt die junge Mädchen die Zuckerplätzchen ein, schmeckt sie ein, schmeckt sie ein. 是啊，这柏林路上水水 يا رشوي عطاوني المسخون. 啊， عاد الدقة. OK, cheers. Cheers. Like a beer, like this. نتلاقاو غدا.